مرحبا بكم في الدوزيام كا اون كونتابيلتي جينيرال travaux d'inventaire. هاد المرة مع لي بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي كريونس. دونك في لو كا عندنا 3 كليون A B et C. دونك عندنا لي كريونس TTC في le 1er janvier 2019. عندنا ان ريغلومون 2019 بالنسبة ل A و B كاين ان ريغلومون C نو. بروفيزيون 2018 دونك ديال A و B. وعندنا دي زوبسيرفاسيون بور 2019 بالنسبة ل A porter la provision à 70% de la créance. Donc انا ديك لا كريونس ديالو اللي غادي تبقى في لا فان ديال 2019 اللي هي هادي غادي نضربها في 70%. دونك بالنسبه للبي كريونس ايريكوفرابل، يعني هداك الشيء اللي غادي نبقى تنسالو في 31 12 2019 كامل غادي نضيع فيه. غادي ندير 168000 ناقص 50400 نقسموها على 1.2 باش يعطينا اور تاكس، وداك الشيء اللي بقى دونك كاملو امبيرت. Donc, c'est récupération probable de 40% de la créance. Donc, on va récupérer 40%. Automatiquement, on va perdre probablement 60%. Donc, il y a comme provision. Nous بداو مع le client A. Donc, la créance hors taxe ديالو غادي نحسبوها بهاد الطريقة هادي. غادي ندير دونك 276000 اللي كانت عنده موان هذاك لو ريغلومون اللي دار او كور ديال 2019 165600. بيان سور هذا راه تي تي سي، حنا مطلوب منا هنايا اور تاكس. دونك باش نلقى لا كريونس اور تاكس نقسم على 1.2. فهاد لوكا هذا تعطيني 92000. وبنفس الطريقه غادي نحسب لا كريونس ديال بي اور تاكس في 31 12 168000 ناقص 50400 مقسوم على 1.2. دونك غادي تعطيني 98000. و سي ما عندناش ان ريغلومون، دونك 97200 ديفيزي بار 1.2 اللي غادي تعطيني 81000. بالنسبه لا بروفيزيون، بالنسبه ل A نخدمو A مثلا، لا بروفيزيون ديالو في 2018 ديجا عندنا 110000. في 2019 كما قلنا غادي ناخدو لا بروفيزيون هي 70%، نضربو 92000 في 70% ولا تنديرو في 0.7 تعطينا 64400. تنشوف واش عندي دوطاسيون ولا غوبريز، صافي دير واش طلعت لا بروفيزيون ولا هبطات بارابور ا 2018. 64 دونك عندي غوبريز بلا ديفيرونس ما بين 110000 و 64400. انا ديجا كالكولي عندي ان غوبريز ديال 45600. دونك لا كريونس اي ريكوفرابل ما عندناش. بالنسبه لبي لا بروفيزيون في 2018 هي 70000. في 2019 غادي نشوفو قالوا لي كريونس اي ريكوفرابل، دونك لا كريونس ما غاديش نعاود نتخلص فيها، غادي تمشي با لا بين ندير شي بروفيزيون. وهذيك لا بروفيزيون ديال 2018 تندير لها غوبريز، دونك تنانيليها وغتكون عندي غوبريز ب 70000. دوطاسيون ما كايناش كما قلنا. لا كريونس اللي هي اي ريكوفرابل اور تاكس راه حنا ديجا حاسبينها هي 98000. ولا تي في انا زدت هاد الكولوم ديال التي في حيت غادي نحتاجوها في ليكريتور، غتعطيك 19600. دونك هي المجموع ديالهم هو لو سولد اللي غادي يبقى لنا ما بين هادي وهادي تي تي سي. دونك بالنسبه للسي قالوا لنا ما عنديش بروفيزيون 2018، هذا ما كناش دايرين عليه بروفيزيون. دونك راه واحد لو كليون اللي غادي يولي دو دو. دونك غادي نديرو له الروكلاسمون، فاش نديرو لي كريتير كونطابل تنديرو له الروكلاسمون، تنحيدوه من لي كليون اللي هما نورمال وتندوه لي كليون دو دو ولي تيجيو بيان سور. سي قلنا في 2019 غادي ريكوبيراسيون بروبابل ديال 40%، قلنا غادي تكون عندنا لا بروفيزيون هي 60%. دونك بروفيزيون 60% غادي تعطيني 48600. بيان سور مكايناش غتكون دوطاسيون حيت زادت.
ندوزو ليكريتير كونطابل. دونك بالنسبه لنا حنايا هنايا غادي تكون عندنا ليكريتير اللي باينه، غادي تكون عندنا الدوطاسيون، غادي تكون عندنا الغوبريز. غنجمعو الطوطال 48 600 وهنايا 115 600. غنديرو اكريتير ديال الدوطاسيون، اكريتير ديال لا غوبريز، وغادي تكون عندنا اكريتير ديال الروكلاسمون ديال هاد السي اللي قلنا بانه غادي يولي دو تو، وغادي تكون عندنا ليكريتير ديال لا بيرت. دونك عندنا 4 ديال لي زارتيكل. نبداو بالروكلاسمون ديال لو كليون سي. لي زيكريتير تنديرهم في 31 12 2019. كاع لي زيكريتير ديال لانفونتير تيداروا في 31 12. دونك انا تنديميني لو كليون بالمونطون ديال لا كريونس توتال، صافي دير تي تي سي 97200، واش نحطها في كليون دوتو و ليتيجيو 34 24. تندير في ليبيلي كلاسمون دي كليون، كلاسمون دي كليون مثلا عندي سي. تندير ديطو، غادي ندير لي كريتير ديال لا دوطاسيون و لي كريتير ديال لا ريبريز. dotation d'exploitation et provision pour dépréciation de l'actif circulant. Les clients demandent l'actif circulant. Donc, ça va. Des provisions pour dépréciation des clients et contrats attachés liés à la classe 3. تندير لي بروفيزيون في اللي هما في ان كونط دو كلاس 3 لاكتيف اللي هو نورمالمون تيطلع في الديبي وتنزل في الكريدي، وانا تنديرهم جوستومون في الكريدي باش يديمينيو ليا لاكتيف. سي بروفيزيون ان بيرت بروبابل. دونك تندير انا في ليبيلي كاع غي دوطاسيون دو ليكزارسيس 2019. لي دوطاسيون عندي 48600 وعندي في الكريدي 48600. في لي كريتير ديال لا ريبريز هذا كما قلنا قبيله تنديمينيو، دابا تنأوغمونطيو حيت هو كوم ان برودوي بروفيزيون بور ديبريسياسيون كليون اي كونطرا اتاشي اكتيف ديما. وهنايا ريبريز كونط ديال لا كلاس 7 6 مكايناش. ريبريز سي بروفيزيون بور ديبريسياسيون actif circulant. Donc je ندير ريبريز ماشي بانش لكم ريبريز دو ليكزارسيس 2019. لو مونطون هو 115600 اللي حسبنا قبيله. بقات لنا اكريتير وحده اللي هي ليكريتير ديال لا بيرت. دونك انا كما قلنا ديجا داير انايا اون بروفيزيون على هذا، انيليتها في هذيك لا ريبريز اللي هي هذه داخله في 115600. بقات لي هذه تنعتبرها كوم اون بيرت. عندي ان كونط ديال شارج اللي هو بيرت سير كريونس اي ريكوفرابل. سير كريونس اي ريكوفرابل. خلاص انا ما تنكتبش لي كونط مزيان، راكم عارفين نتوما راه غادي ترجعوا للبلان كونطابل. وعندي التيفيا اللي قلت لكم قبيله غادي نحتاجو التيفيا فاكتوري. خصني انيليها هي ان كونط ديال باسيف، تقدر تاوغمونطا في الديبي في الكريدي وتديميني في الديبي. دابا انا فاش درتها في الديبي بوغ لا ديمينيي. كليون دوتو او ليتيجيو
بالمونطون ديال لا بيرت دو لا كريونس هي 98,000 اور طاكس، و التيفيا 19,600. توتال إلا جمعت غادي تعطيني 117,600. دونك أنا غادي ندير في ليبيلي بيرت sur la créance du client B.